شفت عملت لك ايه؟ ورد على كل قبقاب. كويس، اتقدمتي في الصنعة يا زاهي. امال عشان تنبسط يا عم موسى. ايوه انبسط كده لله في لله بدون اغراض مالية ولا ايه؟ انا راضيه بقليله يا عم موسى ومبسوطه كده، ربنا يديمها نعمه كده. انا انبسط قوي منك. السلام عليكم. وعليكم السلام والرحمه. تعالي يا عيش. عايزاه من عيشه. نقلك قبقاب. ما قلت لك مش عايزه ابقيب. دي ابقيب عم موسى حلوه قوي يا عيش. يا اختي شوفي القبقاب ابو ورده دي. مش عايزه يا زاهيه ابقيب، لا بورده ولا بكورنيش حتى. مش عايزه ليه؟ عشان اني قلت لك اني عايزه جزمه زحافي وعايزه خدوجه. مره واحده. مش مره واحده ليه؟ مش انت متجوزني صغار على عشم انك هتصرف عليا اللي ما ينصرف، تقوم تجيب لي بدل الجزمه الزحافي قبقاب؟ يعني لا راجل عدل ولا جزمه زحافي. الله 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 الله، انت هتعملي لي فضايح ولا ايه؟ انتوا جايين تتخانقوا هنا؟ هقول له مش عايزه اروح لعم موسى، عايزه اروح لبتاع الجزم يجيبني لبتاع الابقيب. ماله يا اختي بتاع الابقيب؟ يا عم موسى مش قصدي عليك انت، سيبنا اخش في مصارين الراجل الشايب العايب اللي ما يختشيش ده. الله، انا اتهزقت كرامتي. طب تعالي بقى. حشو اوعى. حاسب يا راجل هتموتها بالقبقاب. مش شايفاها بتقول عليا ايه؟ معلش سيبها. لازم اقتلها، لازم اموتها، لازم افتح دماغها بالقبقاب. انت هتفتح دماغاني؟ انا مش حمل قبقاب واحد من بتاعك ده. طب اوعي من سكتي. يعني اسيبك تموتها؟ ايوه اموتها. دي حرمه برضه وانت راجل عيب كده. ايوه هذبحها بالقبقاب. اهو انت ده اللي انت فالح فيه، ضرب الابقيب. بس بقى ما تغزيهوش، عيب كده يا عيش، عيب. قولي لها عديمة التربية، قولي لها بنت زينهم. اهدى بس اهدى عشان نعرف نتكلم. وحد الله. لا اله الا الله. خد القله اشرب بقين ميه وانتي كده صلي على النبي. اللهم صل عليه. بس الراجل ده مش عايزه اقعد معاه. انت مش شربت ميه؟ اتفضل بقى وريني عرض كتافك، هاني مش راجعه معاك. سامعه. ده كلام برضو يا عيشي. يا زاهيه مش طايقاه، كبير عني وعنده عيال قدي ورضينا، بخيل كمان. ما يمكن ما عندوش. لا عنده. ايوه صحيح يا ناصف، انا اعرف ان على قلبك قد كده ومقتدر الحمد لله. مقتدر اقوم اصرفهم؟ وما تصرفهمش ليه؟ ما انت بتصرفهم على مراتك، هو انت بتصرفهم في حاجه غلط؟ ما هي بتهزقني. لازم تعرف قيمتي. الرجال قوامون على النساء. بما انفقوا يا عم ناصف، بما انفقوا. ولما تطلب جزم زحافي وشبشب زنوبه خدوجه مش كتير عليه؟ الله، ده انت النص ساعة اللي جايه تسلمينا فيها البضاعة هتطيري لي الزباين يا زاهي. معلش يا عم موسى، بناقص قبقاب. قلت ايه يا ناصف؟ خلاص اللي تشوفيه اجيب ليه. هاني مش عايزه منه حاجه. لا كده تبقي غلطانه. من هنا ورايح ناصف هيجيب لك كل طلباتك. مش هيعمل كده. اذا ما عملش كده تعاليلي وانا هعرف شغلي معاه. ماشي عشان خاطرك بس. فوتي قدام على الخردواتي. ما تتأمرش الا لما تجيب يا فالح. عندها حق يا عم ناصف، اجل الاماره لبعدين. اذا ضايقك تعاليلي يا عيشه. حاضر يا زاهيه. ادي اللي كسبناه منك، طيرتي مننا قبقاب. حياة النبي بدل القبقاب اللي طار ده النهارده هتبيع 10 قباقيب زياده. يا بخت من ريح الناس. طيب يا اختي طيب، بس انت بيني وبينك شاطره وعاقله قوي. امال عبد الرازق افندي طلعك ليه؟ عشان شاطره وعقل يا عم موسى. الشاي يا زاهي. الله، مالك يا زاهي؟ مفيش ازاي؟ ده انت بتدوقي الابقيب وعينيكي بتسيح. عيالي وحشوني. طب ما تروحي له. هروح لهم ازاي؟ وبعدين انا عايزه انفذ الاتفاق عشان ما يقولش حاجه. ياه، ده انت واخده نفسك بالشده قوي. عشان مصلحتهم كله هيهوب. اسمعي يا زاهية لما فرحك. بيقولوا في البلد ان زاهية صلحة عيشي على ناصف، وبيقولوا عليكي كلام حلو قوي. ايه يا اختي؟ هو ايه اللي ايه يا اختي؟ ناولين الدفتر، ناوليني. الالف لا شيء عليه، والباء واحدة تحتيه، والتين 2 فوق يا اختي، والتاء 3 فوقيه، والجيم 1 في وسطيه، والحاء لا شيء عليه، والخاء 1 من فوقيه،
والدالة شيء عليه. زي ما انت شايف انا تقريبا وحدانية، وبيقولوا مال وجمال. الله يكون في عون حضرتك، سنين طويلة ضاعت في بحثك عن أموال المرحوم جوزك. انا تعبتك معايا قوي يا استاذ عبد الرازق، واظن بقى اني الاوان ان اخد بالي من نفسي شوية. هي الناس دلوقتي ما بتسيبش حد في حاله، حطولك عقبات كتير قوي. حقد بعيد عنك. اتفضلوا يا فندم، العشاء جاهز. اتفضل يا استاذ عبد الرازق. ايه افتح يا شيخ الغفر. ايه الفجر ادن من بدري افتح. يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم، عايزه ايه يا زاهي؟ فين العمدة؟ العمده بيتوضى. طب اوعى من سكتي. استغفر الله العظيم ونشهد ان لا اله الا الله. صباح الخير يا عمدة. صباح الخير يا زاهية، في ايه؟ انا عايزة عيالي يا عمدة. خش خديهم من الصحارى من جوه. انت بتتمهزق عليا يا عمدة ولا بتتمهزق؟ امال اعمل لك ايه؟ حد يجي وش الفجر للعمده يقول له عايز عيالي؟ وانا كنت خدت عيال حد ولا شفت عيال حد؟ احنا مش قلنا بعد شهرين هشوفهم؟ فات 60 يوم بالتمام والكمال. عايزة اشوف عيالي. طيب ما تروح تشوفيهم. اشوفهم فين؟ انت ملزم تجيبهم لي لحد هنا. ملزم ليه يا عزبة؟ ملزم ليه يا اختي؟ في ارضك يا عمدة، في ارضك عايزة اشوف عيالي. طيب بس خلاص يا بنتي، انا هبعت له يجيبهم تشوفيهم ورجله فوق رقبته. ربنا يخليك يا عمدة. ايوه بس ما دام النهارده نهايه الشهرين ما يمكن يجيبهم على الضحى لوحده. انت هيخس عليك ايه لما تبعت تستغيبه؟ طيب هبعت بس وريني انت عرض كتافك عشان اعرف اصلي. حرما مقدما ان شاء الله يا عمدة. يا معن يا عزبة. الله شايف الجيلي يا واد يا سعيد اللي بتعمله الخواجايه؟ اولا اسمه جيلي مش جيلي. جيلي مش مشكله، المهم طعمه حلو حلاوه. همك على بطنك يا اخويا، انا بحبه قوي. طب سيب حته. ما هو قدامك اهو يا سعيد، لغ. انا لابسه من بدري علشان نسافر نشوف امنا. هي امكم ما وحشتكوش يا عيال؟ وحشتنا طبعا. وانت يا واد يا سلام ما بتحبش امك؟ بحبها بس برضه بحب الجيلي. طفس. لبستوا يا ولاد؟ ايوه يا بابا. هنروح لامي يا بابا؟ لا انا مش فاضي الجمعة دي، بس هوديكوا جنينة الحيوانات، ايه رأيكم؟ يا ريت ازاي؟ انا عايزه اشوف امي. هي امك هتطير؟ نروح النهارده جنينه الحيوانات ونروح لها اي جمعه تانية. وانت يا سعيد؟ بس نركب الترمايه يا بابا. يا ولد التاكسي احسن. الترمايه يا بابا. خلاص ترماي. انت رايحه فين؟ يعني شايفني رايحة فين؟ خشة للعمدة. قاعد في مجلس رجال. ما يقعد. بيبيع قطن. ما يبيع. تعالي هنا. سلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ما ردتش يعني يا عمدة؟ ايوه انا يعني رديت في سر يا زاهي. نعم. مش شايفاني في مجلس رجاله بشتغل؟ معلش، ما انت عارف بلوتي. شوفي بقى، انت الظاهر فاضيه وبتتسلي علي. انا عملت اللي عليا وزياده وبعت له علشان يجي بالعيال، ما جاش. وانا دلوقتي قاعد في مشكله، مصلحه خاصه بيا، وانت مش مدياني فرصه. اروح منك فين؟ ايه الكلام الناشف ده يا عمدة؟ هو كلامي كده؟ بقى انا جاية اقول لك كلمتين تسمعني الموال ده كله؟ قاعد بعمل مصلحه وانت بتتهجمي عليا في المجلس من غير لا احم ولا دستور. ايه الكلام الفاضي ده؟ مش عايزة ادعي عليك ان وجعتي تيجي فيك عشان تحس باللي انا فيه يا عمدة. هي حصلت تدي عليا؟ اخص عليك وعلى ربيتك. ما يصحش كده يا عمدة، تشتمني وتهزاني قدام الرجالة عشان بطلب من عمدتنا يقف جنبي. انت عايزه مني ايه دلوقتي؟ عيالك ماليش دعوه بيهم، وجوزك غار في داهيه. كده يا عمدة؟ طب منك لله وبكره هتشوف. وبعدين يابا والعمل؟ العمل عمل ربنا يا بنتي، لازم تكوني اشد من كده. هو فيه اشد من ان اعيش بعيد عن عيالي يابا؟ يا زاهية جوزك ده ولا طليقك ولا تراب البرك ده عايز يزيدلك بعيالك، وانت بقى وشطارتك. كلمتك مظبوطة يا سرية، هو ده قصده تمام، ولازماني اكون اقوى منه واعند على نفسي 50 مرة عشان راحة العيال. عليك نور، لانه عندك وهتهري وتنكت انت، والعيال هتتشحطط في النص، وساعتها العذاب اللي انت فيه يبقى راعي الفاضي. عندك حق يابا. ولازمته ايه بقى الدمعة اللي على خدك دي؟ مفيش، انا هحط كل هم في اللي بعمله. 1 و1 يبقوا 2، 2 و2 يبقوا 4،
4 و4 يبقوا 8. قولي يا زاهية. 1 و1 يبقوا 2. كويس. 2 و2 يبقوا 4. 4 و4 يبقوا 8. 8 و8 يبقوا 16. بقول ايه؟ نعم. أنا حفظتهم خلاص. وماله؟ التكرار يعلم يعلم الشطار يا شيخ حسن. وانا قلت غير كده؟ وريني دفترك، عملت الواجب كله. عال وخطك اصبح مش بطال. بس وضح النبرات. الصاد والضاد لكل منهما نبرة. ما كل السنون باينة هي سيدنا. مش باينة. والقاف قلتلك نقطتين بس فوق ايه، اما الفاء نقطة واحدة. طب ما انا عارفة يا شيخ حسن. ما دام عارفة لماذا لم تكتبي؟ الكتابة مش بالنيات انما بالفعل يا جهلي. ما بلاش الشتيمة يا شيخ حسن. لماذا؟ ياما في وزراء ومراكز ضخمة اتعلموا من تحت ايدي وكنت بشتمهم. هتيجي انت ايه فيهم يا ام 5 جنيه في الشهر ولم تدفعيها بعد؟ 5 جنيه في سيالتي، هو ده اللي مخليك تفرك من الصبح؟ ارى فلوسي، اراها المسها بيدي. اهدي ناقصين باريزة. صح. انت فاكره نعمة ولا ايه؟ انا الفيل الوحيد المبصر في المنطقة. انا ما اقصدش يا شيخ حسن، الباريزة اهي. ما اهدي، دي مسح، معيش غيرها. إذا ما ضاعتش ستعود لك مرة أخرى وعليك استبدالها، ولن نأخذ منك فوائد تأخير. أخبار الطبيخ إيه؟ العمدة بيطبخ لحم. أنا مالي ومال العمدة، أنا بتكلم عليك أنت. أجيب لك معايا شوية عسل؟ إذا كان نحلا لا بأس، ولا أهتم كثيرا إذا ما كان قطفة أولى أو قطفة تانية. لا هو أسود، عسل أسود. أسود لا بأس أيضا، على أن يكون كثيرا. زلعة مثلا. حاضر يا سيدنا، حاضر. نرجع لمرجوعني. بعد ما اطمأنيت لا مانع، أنا هخليك ليب الليب. قولي. عد يا عم موسى. قولي العدد كم وخلاص يا زاهي. 60 جوز. ماشي. تعيش يا عم موسى. اسمعي، عايزك تشدي حيلك شوية، أحسن داخلين على موسم والشغل مطلوب. إن شاء الله دايما يا عم موسى. حسابك أهو. جم في وقتهم، ده أنا كنت واقعة على الآخر. إلا قولي، أنا ما بشتغلش في الأباريق اللي أنت بتعملها دي ليه؟ لو أنت هتعرفي تشتغلي في أباريق السبوع دي. إلا أعرف ونص وزوقها آخر زواق. بس أنت قولي وعلمني. ماشي يا زاهية ماشي، وبعد ما تتعلمي هتاخدي على كل واحد ريال. رضا يا عم موسى، رضا. وقف جاتك ده يا حمار. يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم. سلام عليكم يا عم موسى. وعليكم السلام يا اخوي. طلباتك خير هتبقى محضر برضه ويجي الخير. ولازمته ايه الكلام ده يا موسى؟ انا بأدي عملي والسلام. محضر له يا عم موسى. محمود العجيز بعت لك انت وجيرانك انذار نهائي بترك الدكاكين والارض اللي عليه. الله، وهنروح فين؟ انا مش عارف بقى. امال مين اللي يعرف يا حضرة المحضر؟ المحكمة هي اللي تعرف، انا عبد المأمور. والعجاز ده عايز يطلعهم ليه؟ ارضه واشتراها وعايزها، والناس دي وضع ايدها على الارض من غير سند في القانون. طب ما يتفاهم معاهم. انا مالي يتفاهم ولا ما يتفاهمش؟ دي حكاية طويلة يا زاهي، خلاصتها ان الراجل المفتري محمود العجاز دي راسه 1000 جزمة قديمة لا نسيب الدكاكين بتاعتنا. واحنا هناكل منين؟ قصدي الناس اللي بتستنفع من الدكاكين دي ناس غلابة وما صدقوا لقوا حتة تلمهم لتجارتهم اللي على قدهم. امضي بالاستلام وبعدين اتصرف يا موسى. لا حول الله يا رب، اعمل ايه انا دلوقتي؟ يا زغلول. ايوه. يا ابراهيم. يا نعم. يا نوال. ايه زغلول سعد الكيالي، ابراهيم عبد المولى ابراهيم، ونوال سيد كمال. نعم. كل واحد يمضي قدام اسم. ليه؟ من غير ليه؟ ما انتم عارفين الانصاف. هو احنا اللي نزيدوه؟ ايوه بس ده حرام يا عم. ده حرام عليك. حرمت عليك عيشتك وانا مالي. ما تروحوا تمسكوا في خناق محمود العجيز، انا مالي. ما بالراحة عنات شوية يا حضرة المحضر، هتبقى انت والزمن. نقطينا بسكتك انت كمان، بقى احنا ناقصينك بلا دواهي. ده هي لما تلمك. الله خلاص يا زاهية. يعني ايه خلاص؟ الناس دي تترمي في الحارة؟ مش بياكلوا عيش ويأكلوا الناس عيش؟
بركة انك لسه يا اخويا مديني قرشين ولا ما كنتش لقيت العشاء. وبعدين انت جاي في مصيبة، مش تبقى حنين على الناس يا محضر الشر انت. هتمضوا ولا اروح اعمل لكم محضر بعدم الاستلام والامتناع؟ هنمضي. يلا تعال انت وهو وهي، واللي ما بيعرفش يمضي يجيب الختم بتاعه. جاتك ختم يختم على مراوحك انت والعجيز اللي بعتك دي. اقول له مين؟ قول له عم موسى بتاع دكان الاباقيب وزاهية. زاهية مين؟ واحدة اسمها زاهية. يا بنتي لازمتها ايه الشحططة دي؟ مفيش فايدة. ادي احنا بنحاول يا عم موسى، خسس علينا ايه؟ نقابله ونتفاهم معاه. سي محمود العجيزي ده ولا العجيزي، ما يمكن المقابلة دي تجيب نتيجة. ده راجل مفتري. وطي صوتك. ايه ده كله ده؟ عنده من خيرات ونعم الله شوية وشويات، ملهاش أول ولا آخر. وطمعان في الدكانتين 3 اللي الغلابة بتاكل منهم عيش. ظلم الإنسان لأخيه الإنسان. ده مش ظلم بس، ده الافتراء بعينه. هياخد معاه ايه بعد ما يموت ويبقى جيفه؟ ما هو محدش بيبقى عارف يا بنتي. يا خبر، ده ايه اللي داخل ده؟ بيقولوا عنده أسطول نقل، عنده أكتر من 20 عربية نقل، الواحدة تيجي ب50,000 جنيه ويمكن زيادة، غير حاجات تانية ملهاش أول ولا آخر. ربنا يهدك يا محمود يا عجايز، ويديك يا رب إذا كنت هتستجيب لطلباتنا. الراجل جه اهو. ايوه قوم يا عم موسى، قوم عشان ندخل. لما نشوف هيقول لنا ايه. قوم بس انت. رايحين فين؟ داخلين للبيت. كده اهو على طول؟ الله، انت مش قلت له؟ ايوه قلت له. وقال لك ايه؟ قال لي انا ما بقابلش الاشكال دي. اشكال مين؟ اشكالك منك ليه؟ ده كلام برضو يا حضرة، ما يصحش كده، احنا خلقة ربنا برضو. يلا يا اختي مش عايزين غلبة. الله، عيب كده، عيب، هتخلع كتفي، ما تزقش. مش قلتلك يا زاهية ما نبنى غير بهدلتنا. يا حضرة انا عايزة اقول لك انت هتخشي معايا في حوار. يلا من هنا يا اختي، منك ليه؟ في حاجات بتضيع من هنا. هي حصلت، احنا ناس محترمين يا حضرة. معاكي 5 جنيه في جيبك؟ لا ما معيش. تبقى حرامية. ما معيش 5 جنيه هبقى حرامية؟ تبقوا علم بجم. بتقولي ايه؟ بقول سلام عليكم. يلا بينا يا عم موسى. والحل ايه؟ الحل في ايدين ربنا. هتقعدوا تحطوا ايديكوا على خدكوا وتقولوا الحل في ايدين ربنا؟ اسعى يا عبد. امال هنعمل ايه؟ ما هو لو سكتوا هتبصوا تلاقوا نفسكم بره في الشارع وبالقوه. انتوا مش رحتوا والراجل استحقركم. احنا نروح للعمده. والعمده هيعمل ايه؟ يعمل غصب عنه، ده اكل عيش يا اخوانا. ان الدكانه دي شالوها عيالي هتموت من الجوع. ده انا بصرف على عيالي وعيال اخواتي، كتيبة عيال، وانا في رقبتي كومي وعندي مرضى. امال انا اقول ايه؟ يا اخوانا انتوا هتقعدوا تندبوا بينا على العمده. انا ما اروحش للعمده، عصبي وكشري، وانا مش ناقص اسمع لي كلمتين في جنابي، كفايه اللي انا فيه. العمده لا هيحل ولا هيربط، كل واحد ملخوم في اللي هو فيه. والعمده هيعمل ايه؟ الراجل العجاز معاه العقد ومعاه الارض ومعاه الحجه انها بتاعته، يبقى فاضل ايه تاني؟ كل ده ما يحوشناش اننا نتنور برأي العمده برضه. الله، يعني احنا ما صدقنا استريحنا شويه من موضوع جوزك وطليقك والعيال، ما فاتش جمعه ولا جمعتين ودخلت في موضوع تاني. ما تخليك في اللي احنا فيه يا عمده. عايزاني اعمل ايه؟ اجيب الراجل العجيز وارزعه قلمين واقول له سيب ارضك؟ يا ريت يا عمده تبقى جدع، كلنا نمتن منك. الله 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 الله، ده انت جايه تتمهزقي بقى. جايه اتمهزق اني اقول لك تاخد حق الغلابه من المفتري، ولا جايه اتمهزق اني بقول لك اقف جنب الضعيف لحد ما يقوى عوده؟ بتمهزق يا عمدي اني عايزاك تنصر المساكين واصحاب العيال والعاهات والامراض. الله، اسمعي يا زاهي. نعم يا عمدي. انا هقلع لك الجبه والقفطان، البسيهم وتعالي اشتغلي انت عمده. وماله يا عمدي؟ اشتغل عمده، ما اشتغلش ليه؟ ما دام عمدتنا ملخوم في قطنه وزرعه وقلعه. لا دي قله ادب بقى، امشي خروجي بره من هنا يلا. كده اهو يا عمدي. هي حصلتك انك تكلميني بالطريقه دي؟ مظالم يا عمدي. وانت مالك انت؟ وانا مالي ازاي؟ هشوف الظلم قدام عينيا واسكت؟ برضه انت مالك، ما تخليكي في حالك. ما هو انا نايبني من الظلم جانب يا عمدي، باكل من ورا دكانه منهم. اشمعنى هم ما بيتكلموش بالحماسه دي مع ان الضرر واقع عليهم هم؟ الحق عايز اللي يدافع عنه يا اخوانا. وهم كانوا وكلوكي؟
سيبنا المشكلة اللي جايين فيها ودخلنا في حاجة تانية على الجنب. ردي عليا هنا، هم وكلوكي؟ ايوه وكلوني يا عمدة. طيب انتوا وكلتوا الست دي انها تتكلم عنكم؟ ما تنطقوا. شايفه اهو مسكتوا، يعني ما حدش عايزك تتكلمي عنه ولا تنطقي. هم مش ناقصين لسان ولا ناقصين فصاحه يا زاهيه. احنا مش متفقين يا اخواني اننا نيجي للعمدة عشان يلاقي لكم تصريفه؟ ما هو يا زاهية، ما هو ايه؟ ما هو عمدتنا مش عايز اللي يقول له. الله، ده راجل ما فيش منه واحنا عايشين ببركته. بركته؟ ده كلام. طب خلوا بقى بركته تحافظ لكم على الدكاكين بتاعتكم اللي هتروح منكم. يا زاهية دكاكينكم هتروح منكم وقاعدين ساكتين، واللي يتكلم تقولوا له البركة. ما عندكمش قوتكم وقوت عيالكم وتقولوا بركة حضرة العمدة. هتفتوا في بركة حضرة العمدة؟ يا زاهية يا بنت حسنين، انت زودتها قوي. ما كفايه كده يا زاهية، كفايه.